السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جا معكم مغربي HDMI. سمحوا لي غبرت عليكم 3 ديال السيمانات، ظروف شخصية، ولكن من هذا الفيديو انا معاكم وديما بغطاط الكراغله. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساونيش باللايكات اللايكات اللايكات اللايكات، les commentaires خايبين ولا زوينين مرحبا. نمشيو على بركة الله، نبداو مع هذا الفيديو هذا ونرجعوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. من وين انت؟ جزائري. من وين من الجزائر؟ ايش؟ من وين من الجزائر؟ كيف؟ من مدينة؟ وين cité؟ وين cité الجزائر؟ انا في شغل سفر الجزائر، انا في بنغلاديش، انا بنغلاديش. كيف تشجع الجزائر؟ انا شغل سفر الجزائر. سفر الجزائر. ايوه. طيب. وانت؟ ايوه، شغل كيف تشجع سفر. الجزائر ليش؟ انا شغل سفر الجزائر، ايوه. I love FIFA Algeria. 1 2 3. FIFA Algeria، 1 2 3، FIFA Algeria، 1 2 3، FIFA Algeria. كيف شفتوا هذا الفيديو هذا؟ واش ما تيضحكش؟ واش الكراغله فهمتي، عرفتي، ما عرفتش كيفاش تيفكروا. السفارة ديال الكراغله في قطر قالت لهذوك اللي خدامين عندهم هزوا ال drapeau ديال الجزائر وقولوا حنا جزائريين وخلي فهمتي الصحافة تدوي معاكم. شفتوا كيف؟ ما فهمتش، ما بغاش تدخل لي انا للدماغ، والله ما بغات تدخل. اللي كراغله راه كراغله. وغادي نمشيو لواحد الفيديو ديال واحد المغربي في ال terrain، قال لك تيشجع الجزائر. واش من نيتو؟ والله الا معاك بصح، قال لك تيشجع الجزائر. ما عرفت، هذا تكون في عمرو شي 25، ما يفوتش 30، حيت ما عرفش التاريخ، ما عرفش الكراغله اش تيسواو، ولا عارف وتيتجاهل، والله اعلم. وما تقولش لي خاوه خاوه. بقاو مع هذا الفيديو ونرجعوا. بكل روح رياضية وبشعار خاوة خاوة، مشجع مغربي كيشجع المنتخب الجزائري ضد فريق السودان في كأس العرب 2025. مشجع مغربي يشجع الجزائر وسط الجزائريين، مرحبا بك خويا عندنا، تفضل العزيز الغالي. هذا الفيديو ديال هذا المغربي اش غادي نقول لك؟ الله يسمح ليك، هادشي اللي غادي نقول لك، الله يسمح ليك، حيت تشوف بعينيك وتتشوف الميديا ديال الكراغله اشنو دايرين على المملكة المغربية وانت داخل وسط منهم. شنو زعما شي كرغولي غادي يجي يتفرج في المغرب حبا في المغرب؟ اي كرغولي تيجي وسط الجمهور ديال المغرب اش يدير؟ يهز ال drapeau ديال الجزائر ديال الكراغله باش يبين ال drapeau ديال الجزائر. اش غادي نقول لك؟ ما عرفت ما نقول لك نتايا، ما عرفت ما نقول لك. وعندي واحد ال message للبعض، ما غاديش نجمع كل شيء، ولكن للبعض الحراقه، اغلبية الحراقه، قال لك تيتلاقاو مع الجزائريين فهمتي في l'Europe، راه حتى حنا في اوروبا تيتلاقاو مع الجزائريين في l'Europe، تيولي يهضر لك بالكرغوليه، بالجزائريه، وفرحان. عرفتي هذوك الكلمات ديالهم، هذيك الكلمات ديال الكراغله، هذوك ديال الجزائر وهذاك الشيء، هادو مغاربه، ولكن ماشي كما قلت لك ما تنجمعش كل شيء. تيبدا فهمتي يدير بحالهم فهمتي في اللهجه. القندوح، نقول لك حاجه، في هذيك البلاد اللي حركتي فيها تعلم اللغة ديالها هي الاولى باش تلقى فين تخدم، باش تلقى فين dépanner راسك، ماشي تدخل ليا مع الكراغله وتبدا تتعلم شي كلمات ديالهم وتبدا تهضر بهم. وكاينين شي وحدين غادي يقولوا لي عندك الصح، حيت كاينين باقي ما تعلمتيش اللغة ديال هذيك الدولة اللي فيها، هضر مع هذوك الكراغله، هضر بلهجتك، هضر بمغربيتك، ماشي تاخذ الكلمات ديالهم وتبدا تهضر بها زعما راني مغرب فهمتي، راني في برا شنو زعما. وكما قلت لكم من غير هاد الكراغله العرب ما تيحملوناش، والله ما تيحملوا المملكة المغربية الشريفة. يجي شي واحد يقول لي لا، الا قال لي شي واحد لا، سير عندهم، سير سكن معاهم، سير عيش معاهم، ما تيحملوناش. قطر شفتو في هاد كاس. العرب، كاس العرب. شفتوا واش داروا المنتخب المغربي؟ بغاو يقصيوه، بغاو يحيدوه على سميتو ديال كاس العالم 2022 ديال نصف النهايه. شنو زعما ما دخلاش، فهمتي، هذيك قطر demi-finale مع فرنسا. ما تيحملوناش. نخليكم مع هذا الفيديو ديال طارق السكيتيوي ونرجعوا. خليني ما نخوضش في هذه الاشياء، فقط نقول لك بان كان ساعه و5 دقائق وحنا جالسين في الباص قبل الانطلاق، لكن قدر الله ما شاء فعل. تحرمنا كذلك من واحد اللاعب اللي كان titulaire وحتى الاخر لحظه عاد حيدناه، فالحمد لله على الثلاث نقط. كيف شفتوا، هذا هو المقطع ديال الناخب الوطني طارق سكيتيوي، هو فمو اش قال، ماشي حنا اللي تنقولوا. بغاو يصابوطيو المنتخب المغربي، بغاو يحيدوه، بغاو يقصيو، بغاو يديروا اي حاجه. وما تعيطوش لينا، ما تعيطوش لينا. قلنا نتوما ماشي عرب، صافي وتهناو. حنا ما نلعبوش كاع هاد كاس العرب، ما نلعبوش، ما نلعبوش كاع، ونحيدو حنا كاع من هاد، حنا ما كرهناش نحيدو كاع من هاد القاره، صافي وسالينا. حيت هادشي اللي تيدار للمملكه المغربيه راه بزاف. و message اخر غادي نقولوا لهادوك ديال التفاهه، كبس ولا ما تكبس ولا هادي رانيت راه شحال من واحد بارك تينزل دابا. ها العواكش بدات تتعمر بهم. ماشي حنايا تنضاربوا مع الكراغله ومع عريبان، فهمتي، مع الكراغله ومع عريبان، هادوك العريبان، وانتم باركين تخسروا في الصوره ديالنا. مكم ناعمه، شمن موليناكس هذاك اللي كلشي كان تيصحابو مغربي، سعد زيري ارى لي هذاك ما عرفت السميه ديالو، بن شقرون ولا ما عرفت شنو هو، مع بزاف. الفقيه، شمن فقيه؟ حنايا نضاربوا باش فهمتي، باش الصوره ديال المملكه المغربيه الشريفه ما تتوشاش، وانتم تتخسروا فيها، انتم تتخسروا فيها. ما كذبش عليك، انا ما كرهتش هاد كاس العرب يجيو direct نيشان نيشان المنتخب المغربي، صافي حنا بغينا نصابوطيوك، صافي سالينا بسلامه والله يعاونكم، صافي هادشي اللي كاين. وتنقول لهذوك الناس اللي تبداو يقولوا لي خاوه خاوه، الا كانت خاوه خاوه سير عطيه اختك، سير عطيه امك، زوجوا بنت خالتك وسالينا. ها هو كاس افريقيا، وياكم شي واحد يدخل شي كرغولي عنده للدار، وياكم شي واحد يدخل شي كرغولي للدار. راه اللي جايين جايين خاصهم l'hôtel يمشيو ينعسوا فيه ويمشيو يتفرجوا l'hôtel l'hôtel، فهمتي، l'hôtel terrain، l'hôtel terrain، l'hôtel terrain. اما باش بدات تدخلوا للدار، تصوب ليه كسكسو، تصوب ليه الرفيسه، تصوب ليه البسطيله وهادي، صافي عطيه اختك وسالينا. يلا خليتكم حتى الفيديو ان شاء الله اللي من بعد. السلام عليكم.